السلام عليكم. في الفيديو هذا راح نتكلموا على كيفاش نكزيكيتيو لابليكاسيون كوزنر وبطبيعة الحال لو كود سورس نتاعنا باستعمال ليكليبس. اول حاجة لي زوتي اللي راح نخدموا بهم لازم يكون عندكم ليكليبس مانستالي، وباش يمشي ليكليبس اوتوماتيكمون لازم تكون جيديكا اللي هي لا ماشين فيرتيال تاع جافا لازم تكون تمشي، لانه رانا بروغراميو بالجافا. بور انستالي سي دو لوجيسيال تقدروا تستعملوا هاد لي دو ليان. دونك لو ليان الاول تاع ليكليبس تقدروا تروحوا تبحثوا فيه باش تلقاو لوجيسيال اكليبس، وكاين دوزيام ليان بور تيليشارجي لا ماشين فيرتيال جيديكا تاع جافا باش نخدمو باللونغاج دو بروغراماسيون جافا. اون فوا يكونوا عندكم هاد لي دو زوتي نقدروا بار لا سويت نبداو الخدمه نتاعنا. دونك كيفاش نخدمو؟ لونسي لوجيسيال اكليبس. روماركي هنا راني نخدم بلا فيرسيون اسمها اوكسيجين، تقدروا تحوسوا عليها لا فيرسيون 2017 اوكسيجين. دونك تقدروا تحوسوا عليها لما تدخلوا لو سيت. في الديماراج نتاع ليكليبس راح يعطيكم هنا اون شوز امبورطونت، هذا لو ريبرتوار شفاو عليه بيان، بيسك في الريبرتوار هذا الورك سبيس لي سباس دو ترافاي هنا راح يكونوا تو لي بروجي نتاعكم اللي تكرييهم في ليكليبس. اي بيان انطوندي راح يكون فيه لو بروجي نتاعكم اللي راح تخدموه. اون فوا كون لونسيو ليكليبس جو ميكسكيز على بالناش بروبليم هذا. دونك ابارامون ليكليبس راهو اون ايتا دو ديماراج. فوالا دونك كي ديماريو ليكليبس راح تلقاو هاد الانترفاس في لو فولي هذا غوش كاين تو لي بروجي. دونك تقدروا ترماركيو هنايا عندي دي بروجي تاعكم نتوما، وعندي دي بروجي بيرسونيل. باغ اكزومبل في لوتو ستابيليزاسيون كاين هذا لو فيشي اللي نخدم به جينيرالمون ونقدر نلونسي به لابليكاسيون نتاعي نتاع لوتو ستابيليزاسيون. دونك شفاو بيان بلي هاد لا ديرنيير كلاس هي لا كلاس برينسيبال فيزيوال ديمو تاع البروجي. دونك هذه نقدر نلونسيها ويبدا البروغرام تاعي يمشي. اوكي دونك كيما على بالكم، دونك واش راح نديرو؟ راح نبداو نكريو حنا بروجي ابارتير دو زيرو ونستخدمو لابليكاسيون تاع مسيو كوزنر اللي راح نخدمو بها. دونك راح نريوتيليزيو لابليكاسيون تاع كوزنر اي اون فا ايسيي كيما قلت لكم نديفلوبيو في لابليكاسيون هذيك باش نزيدو الحاجه الزايده نتاعنا نوتر بروبر ديفلوبمون. باش نخدمو او ديبي يفو كريي ان بروجي نيو بروجيكت جافا بروجيكت. دونك كريو ان بروجي فيد تقدروا تسميوه باغ اكزومبل بي بروجي دو فان دوتيد بي اف فينيش. خرج لي هنا ان دوسي بي اف. en réalité le projet هذا c'est un projet vide. دونك ما تشوفوش هادو هنايا كل هادو سي دي كلاس نتاع لي زوتر بروجي، c'est un projet vide. واش نديرو دركا؟ لوبجيكتيف نتاعنا لازم نجيبو لو كود سورس نتاع لابليكاسيون تاع مسيو كوزنر. شفاو دونك نبعث لكم هذا الرابط، نبعث لكم بليتو مجموع الروابط على حساب هذا لو فيشي. دونك الرابط تاع ليكليبس، الرابط تاع لوراكل، الرابط تاع مسيو كوزنر اللي فيه نقدروا نلقاو لو كود سورس نتاعو اللي راح نستعملوه باش نزيدو نديفلوبيو فيه. دونك فوسي هذا لو ليان راح يدينا لا باج بيرسونيل دو مسيو كوزنر اللي هو سي ان شيرشور في لوتو ستابيليزاسيون. رماركيو هنا بيان دونك يخدم على دومين سيلف ستابيليزين الغوريثم. كي نكليكيو على الدومين هذا راح ترماركيو بلي هنا في لا بارتي داونلود كاين ان كود سورس زي on va essayer de le télécharger. Télécharge très rapidement. Donc لو كان نفتحوه
واش راح تلقاو سي ان فيشي مكومبريسي واش فيه دي كلاس جافا. دونك فيه 14 كلاس جافا. واش راح نديرو حنايا بور نو؟ دونك هاد لي كلاس جافا نعاود نولي لو فيشي تاع لي تيليشارجيتو دارنييرمون. voici source هذا هو لو فيشي تاعي. نديكومبريسيه ici. دونك ديكومبريسيتو. voici لو فيشي. هذا هما لي كلاس جافا. هاد لي كلاس جافا راح لو بروجي فيد هذاك اللي كرييناه نكوبيو هاد لي كلاس جافا ونكوليهم في لو بروجي فيد نتاعنا. دونك نقدروا نكوليهم لهنا. جيسبر وي. دونك سي بيست في لو فيشي سورس اي فوالا. دونك كوليتهم في la partie source نتاع le projet. Voici toutes les classes du monsieur Kozner. Avec le bouton droit, nous allons exécuter l'application de monsieur Kozner. Et run Java application. Donc, remarquez هنا هذه هي l'application originale تاع monsieur Kozner. Donc, واش تقدر دير l'application هذه؟ تقدر تجينيري ان غراف. نقدروا نكزيكوتيو ان الغوريثم اوتوستابيليزون بليتو. دونك كاين لو كان تاع لي زونسامبل دومينون انسامبل انديبوندون اكسيتيرا. هنا لو بارامتر هذا نقدروا نحددوا به لا تاي تاع لو غراف، وهذا سي بور لا دونسيتي دو غراف. سي اون فاي سي بار اكزومبل نقدروا نديرو هنا بار اكزومبل ان غراف اللي فيه 29. لا دونسيتي هي ستين فالور اونتر 0 و 1. نقدروا نخيروا 0,2 ça veut dire 20%. voici le graphe. هنا هذا لو كان l'algorithme qu'il va s'exécuter c'est l'algorithme تاع minimal dominating set. نقدروا نشونجيو l'algorithme نحسبوا l'ensemble indépendant maximal نديرو شاو. اوكي. دونك pour les nœuds qui sont encerclés par le cercle rouge, ça veut dire qu'ils ne sont pas dans l'état correct. Donc en général, le graphe n'est pas dans l'état correct. Nous devons exécuter l'algorithme. L'algorithme va corriger, hop, et on termine ici. Donc il n'y a pas de cercle rouge. Le graphe il est maintenant dans l'état correct et tous les nœuds verts ils sont indépendants. Donc on a l'ensemble maximal indépendant اللي يتشكل من لي نو فار. et si vous allez remarquer تقدروا تأكدوا بلي لي نو فار ما كان حتى ليان بيناتهم. باش نزيد نأكد على حاجة مهمة سي كو دونك voici لي نو فار ما كان aucun ليان بيناتهم. فوالا. نزيد نأكد على حاجة أخرى مهمة سي كو اللي تكلمت عليها قبيل. قلنا هذا لابليكاسيون اللي درنا لها ليكزيكسيون مانتونون هذه هنا سي لابليكاسيون دو مسيو كوزنر. رماركيو بيان لي زالغوريثم اللي فيها. دونك فيها 6 الغوريثم. بور نوتر كا على بالكم كي خدمنا مع بعضنا ديفلوبينا بليزيور الغوريثم. سي اون فا اكزيكوتي رماركي هنا بلي كاين بليزيور كلاس كو l'application originale de monsieur Kozner. Si on va essayer d'exécuter notre propre application, on va trouver voilà on a des cas supplémentaires. par exemple cost effective هذا ما كانوش من قبل واللي طورناهم احنا بحد ذاتنا. وهنا يخلص الفيديو نتاعنا. نشكركم على المتابعة. وراح نزيدو دي فيديو لي بروشين فوا pour expliquer d'autres points. السلام عليكم.